أهلا بيكم متابعينا. إحنا بتوع الملخصات. تخيلوا معايا كده لو طفل فقير جدا جدا والصدفة جمعته بلعبة سحرية، هيطلب منها إيه؟ أكل، شرب، لبس، لعب، فلوس. مهما تتخيل مش هتقدر توصل للطلب اللي طلبه البطل الصغنن بتاعنا. بس قبل ما نبدأ اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديدنا، ويلا بينا نبدأ ملخصنا بسرعة. بيبدأ فيلمنا لما بنشوف تيل فقير وهو بيخيط جزمة ابنه شاو اللي ما بقاش فيها حتة سليمة، وده بيدل على شدة فقرهم لدرجة انه مش قادر يجيب له واحدة جديدة في أول يوم مدرسة، وكل الولاد رايحة المدرسة في كامل أناقتها، وبنلاقي شاو رايح بجزمته المتخيطة، وبيوقفه مدرس وبيقول له ايه منظرك ده وشكلك المبهدل اللي شبه المتشردين. فالولد بيحاول يتكلم معاه، فبيروح المدرس يقول له ابعد عني يا متشرد، وبتيجي مدرسة وبتسأل شاو عن مظهره، فبيقول لها ان هو وقع وهو جاي، وان مامته ماتت وباباه دايما شغال وبيشتغل فمحدش بيهتم بمظهره، فبتبتسم له وبتوديه لفصله، وبيكون عنده حصة المدرس الرخم وبيسألهم نفسكم تطلعوا ايه لما تكبروا. فبنت بتقول له ممثلة، وولد بيقول له مستثمر، اما شاو فبيرد ويقول له اي حاجة المهم اكون محترم حتى لو كنت فقير، وبتشجعه بنت عسولة كده قاعدة قدامه، والمدرس قلمه بيقع، فشاو المحترم بيروح يجيبه له، فبيزعق له المدرس وبيقول له اوعى تمسك حاجتي تانية يا متشرد، وبيمسك القلم بمنديل لانه قرفان بعد ما شاو مسكه، وبنلاقي بابا يا عيني قاعد في الشغل بياكل لوحده ومنبوذ. اما شاو بيشوف زميله اللي معاه روبوت وبيروح يتفرج، فبيلاقي الولد المتنمر بيزقه وعمال يتنمر على كل الطلبه، بس شاو بيكون شجاع وبيدافع عنهم، وبعدها بيكون عنده حصه العاب بس ما عندوش جزمه مخصصه للعب، فطبعا بيقف لوحده، وبتيجي البنت الضخمه وبتواسيه وبتحاول انها تهون عليه ان هو منبوذ. اما تي والد شاو فبيكون في شغله وبيبان عليه الارهاق جدا، فالرئيس بتاعه بيقول له اقعد في بيتكو احسن، فبيقول له واصرف منين على ابني، ده انا حتى مش قادر اجيب له مروحه للصيف، فبيقول له انه انت مستلف فلوس كتير لعلاج مراتك وما جاتش فايده وماتت، وكمان بتستلف عشان المدرسه الخاصه بتاعت ابنك اللي دخلتها له، دخله مدرسه حكوميه يا اخي. فتي بيقول له اهم حاجه عندي العلم وده اللي هينفع ابني، وبيخلص شغله وبيرجع بيته اللي شبه الخرابه، وبيحاول يصلح المروحه بس بتكون بايظه، وبيتعصب على شاو لانه كان نفسه في مروحه، وبيقول له احنا فقراء لكن شرفاء، وبينصحه ان التعليم هو اللي هيخليه عنده شأن كبير، وبيحضر له الاكل اللي بيكون باين عليه ان هو مش قد كده، وبيمارس شاو هوايته المفضله وهو بياكل وهي قتل الصراصير، وبعدها بيلعبوا سوا بمنتهى الحب، وشاو بينام من التعب وتي بيهويله من الحر، وتاني يوم بياخدوا فسحه وبيفرجوا على كرتون في الشارع لان طبعا ما عندهمش تلفزيون، وبيلاقي خبر عاجل ان في عمال شافوا اجسام غريبه طايره في الجو، وبيبص جنبه مش بيلاقي شاو، وبيلاقيه في محل الالعاب وعايز يشتري الروبوت اللي شافه مع الولد في المدرسه، بس طبعا بيكون غالي قوي على تي، وتي بيقول له سيبه وبيضربه وبياخده منه، وبيجري شاو على بره، وبيلاقي مدرسته بتكلم تي وبتقول له اهتم بشاو شويه، وبيبان ان شاو متعلق بيها، وبعدها بياخد تي وبيبان ان شاو لسه زعلان منه، وبيحاول تي يصالحه، فبيروح عند النفايات وبيلاقي تلفزيون وبيفرح بيه لدرجه انه ما بياخدش باله من السفينه الفضائيه اللي قدامه، وبينزل منها كوره وبيلاحظها تي وبياخدها هديه لشاو يلعب بيها، وبيوريها تاني يوم لزميلته، لكن بتقوله دي لعبه عاديه وبتمشي، والولد المتنمر بيتريق على كرة شاو وبينادي الولد ضخم يضرب شاو وبيحدفه بعيد، وبيروح شاو يحكي لابوه اللي بيزعق له عشان يتخانق في المدرسة، وبيهدده انه هيضربه لو عمل كده تاني، وفي الوقت ده بيفتح شاو الكورة من غير قصد فبتتحرك، وبيقول لابوه بس طبعا مش بيصدقه، وبيفتكره بيعمل كده عشان يتلهى عن ضربه، وبيبدأ شاو يشوف حاجات مش طبيعية في كل مرة بيصرخ فيها بشكل مرعب، وابوه زهق منه وقال له لو صرخت تاني هطردك من البيت، وبيلاقي الكرة بتتحرك في الدولاب، فبيفضل يعمل حركات عشان تي ياخد باله، وفي الاخر بيصرخ برضه، فبيحبسه في الدولاب مع الكورة، وبيلاقي الكورة عاملة ضوء حواليها وبيخرج منها كائن فضائي كيوت كده وصغنن، ولما تي بيفتح الدولاب بيخبيه شاو من ابوه، وبيقول له تي ان هو رايح الشغل وياخد باله من نفسه، وبيخرج شاو من الدولاب هو والكائن الفضائي اللي ما عجبوش اسمه وبيسميه جي سي 7، وبيقضوا وقت حلو سوا، وتاني يوم بيروح المدرسة وفي طريقه بيلاقي كلب ويطلب من جي سي 7 يحميه منه، وفعلا بيعمل كده، وبيتفق معاه يعمل له اختراع يخليه ينجح في اختبار المدرس الرخم، فبيعمل له نظارة للغش وبينجح، وبعدها بيطلب جزمة جديدة للعب، فبيجيب له جزمة ما حصلتش وبينجح بيها في كل الأنشطة، وبيحاول المدرب ياخدها منه بس شاو بيرفض وبيضرب المدرس، والمدرس بيجيب الأمن لشاو بس شاو بيهرب عن طريق الجزمة، وهوب بيصحى من النوم وبيكتشف ان كل الهزل ده كان حلم، وبيقرر يحقق الحلم، واول حاجة بيعملها بيروح للكلب
والكلب بيبهدل جي سي من الضرب، وبيطلب منه يساعده في الامتحان بس بيفشل، وبيقول له طب الأنشطة بس برضه بيفشل، وبيتضايق منه شاو جدا وبيقرر يحبسه في كيس ويرميه في النفايات. وهو في طريقه وهو متعصب جدا بيكتشف ان جي سي ما قالوش ان هو خارق وانه هيحقق له احلامه، وكل ده كان وهم في دماغه. فبيروح عشان يرجعه بس بيلاقي عربية الزبالة أخدته ومشيت، وبعد كده بيروح البيت بس بيتفاجئ إن جي سي مستنيه هناك وبيفرح قوي. وأبوه بيسأله إيه ده، فبيقوله ده كائن فضائي. ولما بيناموا بيصلح لهم جي سي المروحة عشان يناموا بسعادة. وتاني يوم بيروح شاو المدرسة والولد المتنمر بيشوف جي سي، فبيجري على شاو عشان يعرف ايه اللي معاه ده، وبيضربوا شاو وبياخد منه سي جي، وبيحاولوا يتخلصوا منه بس مفيش اي حاجة بتأثر فيه. وبيجي الولد الضخم عشان يكتف شاو ويضربه، فبتيجي البنت الأضخم منه وبتضربه جامد وتدافع عن شاو، وشاو بيشكرها جدا. وبيجي المدرس الرخم وبيعاقبهم كلهم، وبعدها بيطلب من شاو يثبت لهم ان لعبته حقيقية وبيدوله اوامر. والمفاجأة بقى ان سي جي بينفذها كلها، وبيسقفوا له وبينبهروا بيه وبيبداوا يكونوا صحاب. حتى الولد الضخم بيقول للبنت اللي ضربته انهم يكونوا صحاب وبيلعبوا رياضه سوا. اما تي بيوري لزمايله ان ابنه نجح، فرئيسه بيحرجه وبيقول له ان ابنك جايب زيرو وعدلها عشان تكون 100 من 100. فبيتعصب جدا تي وبيروح لشاو وبيقول له ان كشف كذبته وبيعاقبه وبياخد منه سي جي. فبيزعل شاو وبيقول له يا ريت لو ما كنتش عايش معاك وانك مش مهم في حياتي، وبيسيبه وبيمشي. وبيروح تي للمدرسة بتاعت شاو وبيحكي لها اللي حصل وبتوعده انها هتتصرف. ولما بيرجع شغله بيلاقي مديره بيديله مكافأة كاعتذار لانه حرجه قدام زمايله. وشاو في الوقت ده بيكون في الامتحان بس بيجاوب كويس جدا. اما تي في شغله بتحصل له مشكلة كبيرة، وهي ان انبوبة الغاز بتقع والسلك بيلف على رجل تي ويشده، وبيحاول تي ما يقعش بس في الاخر بيقع. وبيجروا زمايله يشوفوه، وشاو بيكون جايب درجة عالية في الامتحان بس مش بيلحق يفرحه. وبتدخل المدرسة وتقول له على اللي حصل لأبوه، وبيزوره في المستشفى وبتاخده المدرسة عشان تبات معاه وبتكلمه وبتقول له إن أبوه مات. فبينهار وبيطردها وبينام لوحده وهو عمال يعيط جامد. وبيقرر سي جي إن هو يعالج تي ويرجعه تاني للحياة، برغم إن ده هيضعف سي جي جدا بس مش بيهتم. وبيصحى شاو تاني يوم بيلاقي ابوه نايم جنبه وبيتفاجئ وبيحضنه وبيعتذر له عن قاله له اخر مره وانه بيحبه جدا. وبيسمعوا صوت سي جي في الشنطه وبتكون حالته خطيره وبيموت، وبيقع منه المحرك بتاعه وبيتحول للعبه عاديه خالص زي اي دبدوب. وبيحاول شاو يرجعه تاني للحياه بكذا طريقه وكذا شكل بس كلهم بيفشلوا. وفي وسط حزن شاو بتحصل له علامه ان هو لازم يذاكر ويجتهد، والحياه كلها بتتغير بعد سي جي. الولد الضخم بيحب زميلته، والولد المتنمر بيبطل يتنمر. حتى ابوه بيحب المدرسة بتاعت شاو. اما شاو فكل يوم بيفضل يغمض عينه ويتمنى ان سي جي يرجع للحياة تاني. وفي مرة وهو باصص السما بيلاقي مركبة فضائية وبيبص عليها وبيلاقي نازل منها كائنات بعدد كبير جدا وكلهم شبه سي جي. وبكده يكون الفيلم خلص. لو عجبكم زي ما عجبني اعملوا لايك لانه بيفرق معايا جدا، واكتبوا لي في الكومنتات لو ظهر لكم سي جي هتطلبوا منه ايه. انا عن نفسي هطلب منه تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، واشوفكم في الملخص الجاي. سلام.